قلبه توقف عن النوم. عدم انتظام قاتل. أعطينا المريض صعقات كهربائية. إذا بنتوقع شنو الممكن اللي صار، معظم الأحيان يكون في هواء داخل القلب. ساعتين تتوقع نخلص؟ ما ادري، بس عشان اقول لك. انت لا تقول له الحين، انا اقول لك متى تقول له. خلاص اقول لك اعطيك ساعه قبل، اقول لك بعد ساعه يكون موجود. ايش رايك؟ انت الحين انت رئيس القسم اسبوع. ايه انا رئيس ملك الهد حبيبي. انت مشكور مشكور مشكور. والله. ليش؟ بس يعني انت متقيت عليك وعزم. لا خاشك انا حق الكبيره. ايه قصر حلو. ما اقدر. لا تنسى تصور ها فوتوغرافي على يوم. ان شاء الله. يلا امشي. ها جود مورنينج، هاو ار يو؟ بشر يا اسامه. جاهز؟ توكل على الله. عملية اليوم كانت لمريض عنده ارتجاع في الصمام الميترالي، mitral valve regurgitation. الباب العادة المفروض انه يلتقون بالنص، بس واحد من البيبان كان يفتح بالجهة الغلط. عادة نقدر ان احنا نصلح الصمام، بس المريض اختار ان ما نصلح، واختار ان نركب له صمام حيواني. وعادة ما الجراح بعد نقاش الحالة مع المريض يسوي أو ينزل عنده رغبة الجماهير. فإذا المريض يبي أن يستبدل الصمام، في باله المريض أن أنا إذا صلحته في إمكانية في المستقبل أنه يخرب، ففضل أنه يأخذ شيء صناعي على أساس أنه على المدى البعيد وضعه ما يستدعي إجراء عملية ثانية. فسوينا استبدال للصمام الميترالي، مشى الحال. طلعنا من غرفة العمليات، ودينا المريض للعناية المركزة، وأنا رحت على أساس أفتر في الجناح وأشوف مرضاي اللي موجودين بالمستشفى. I told her she has to walk. This is number one. Number two, they're asking about irrigation. I said until it is clear water, we will keep doing irrigation. وأنا قاعد أشوف واحدة من المرضى اتصلوا العناية المركزة وقالوا إن المريض قلبه توقف عن النوم. لقينا إنه فعلاً عنده عدم انتظام في اللي هو يسمونه ventricular fibrillation، عدم انتظام قاتل. فأعطينا المريض صعقات كهربائية. بالرغم من ان احنا رجعنا المريض في بعض الفترات، ولكن كان يرجع ويصير عنده عدم الانتظام. فارتئيت ان نوصل المريض بمضخة صناعية خارجية، ولكن واحنا جايين النبي نسوي عملية التوصيل Head up, please. Head up. يلا good pressure ها. Very good pressure. مشكور يا عمور.
مشكور يا محمد. يعطيك العافيه دكتور. مشكور. Thank you everyone. ما عندي أي شك أن أي طبيب أو أي شخص أطلب منه العون ما راح يتردد في مساعدتي طالما كان الهدف مساعدة المرضى، سواء هذه اليد اللي أطلبها من قسمي أو من الأقسام المختلفة الموجودة في مستشفى الأمراض الصدرية. فمن موقعي هذا أبعث لهم تحية وشكر من القلب. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا من القلب. ولكن وإحنا جايين النبي نسوي عملية التوصيل، رد ضغط المريض، رد نبضه إلى الوضع الطبيعي، فقلت إن إحنا نحط مثل الدريب مال الوريد يسمونه أكسس، بس هذا شوية أكبر، فحطيت واحد في الشريان اللي بالفخذ ودريب ثاني في الوريد اللي بالفخذ، على أساس إذا احتجنا على طول تكون عملية توصيل المريض في المضخة الصناعية تكون أسهل. وكملنا المرور مالنا مع على المرضى الموجودين. الحمد لله الله سهل، وبفضل جهود فريق العناية المركزة استطعنا أن احنا على قولتهم stabilize the patient، أن وضع المريض يستقر، وإن شاء الله خير. متفائل خير. عضلة القلب عنده طبيعية، المشكلة العملية كانت ماشية بسلاسة وبدون أي مشاكل. إذا بنتوقع شنو الممكن اللي صار، معظم الأحيان يكون كان في هواء داخل القلب، ومع نقلة المريض من سرير العمليات إلى سرير المستشفى هذا الهواء ينتقل يطلع من القلب، وممكن انه يدخل للشريان الأيمن للقلب، والشريان الأيمن يوصل الدم للمنظم مال ضربات القلب، المنظم الطبيعي للقلب. فمتى ما دش الهواء داخل يصير في انخفاض في الدم اللي قاعد يروح لهذا الجزء من القلب. فمع الضغط ومع ارتفاع الضغط الهواء هذا يطلع وينتقل إلى أجزاء أخرى من الجسم، ويبدأ القلب يشتغل مرة ثانية. فإن شاء الله خير. أنا راح أقعد فترة من الزمن للتأكد أن وضع المريض جيد، أنه ما يحتاج أحد يكون موجود يمه في الساعات الأولى بعد العملية. أوكي، عندك أي أسئلة؟ ماشي، حنشيل لك البربيش دلوقتي، راح تحس بألم أقل. أوكي؟ ماشي حبيبي.